السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله في الفيديو ده هنتكلم على أفضل مسدس دهان، مسدس قوي جدا اللي هو المسدس الكونفنشنال أو الاتش بي الهاي بريشر. كنا شرحنا قبل كده الاتش في اللي بيه مسدسات نظام هواء اتش في ال بي، إن شاء الله هنسيبه لك في التعليق المثبت. وهنشرح ان شاء الله ال LVMB وال LVLB، انظمه المسدسات دي وايه معنى الكلمات دي. ان شاء الله هنشرحها في فيديوهات لوحدها، كل نظام مسدس هنشرحه في فيديو لوحده، وان شاء الله في الاخر هنعمل حلقه نشرح فيها ونعمل مقارنه ما بين المسدسات دي، الهاي بريشر او الكونفنشنال، والاتش في ال بي الهاي فوليوم لبريشر، والال في ام بي اللي هو الترانستيك او الار بي المعروف، اللي هو الضغط المتوسط، والضغط المنخفض اللي هو ال في ام بي. وايه الحاجات دي وليه القصه دي؟ ان شاء الله ترجع للاتش في ال بي هتفهم معنى مسدس اتش في ال بي كويس، وانت هل انت محتاجه لشغلك او لا. ونشرح بقى ان شاء الله النهارده الكونفنشنال او الاتش بي، وهل هو مناسب ليك او لا. افضل مسدس على فكره، افضل مسدس واكتر مسدس بيطلع الورنيشه ناعمه وسايحه. الناس اللي بتحب تعمل شغل مرايه زي ما بيتقال، هي الموضوع مش ان احنا نقعد نخف في الورنيش بتنر او حاجه او كلام من ده، لا، الموضوع يرجع لاختيارك برضك للمسدس، عليه عامل كبير جدا، لان ده اكتر مسدس بيطلع لك الخرزايه ناعمه ودقيقه جدا. فالناس اللي بتحب تعمل شغل مرايه، اخلي الورنيشه سايحه، اخلي العربيه سايحه وناعمه كده وتشوفها كده يقول لك دي مرايه، هو ده المسدس ان شاء الله اللي مسؤول عن القصه دي وبيطلع لك العمليه. اي مسدس طبعا هيشتغل، ولكن ده بيطلع الخرز نفسه او الحبيبات نفسها بتاعه الدهان بتكون دقيقه جدا. ليه؟ لانه مسدس ضغط عالي، هاي بريشر، ضغط عالي. ايه مسدس ضغط عالي؟ ده مسدس بياخد 4 بار بيطلعهم 4 بار، ومسدس بيوفر في الهواء جدا، توفيره في الهواء عكس المسدسات الثانيه، عكس الاتش في ال بي تماما. الاتش في ال بي ده اكتر مسدس بيستهلك كميه هواء وبيطلع ضغط منخفض هو الاتش في ال بي، لان الاتش في ال بي كنا شرحنا ان هو بياخد 2 بار بيطلعهم من هنا 7 من 10 بار، انما ده بيشتغل على ضغط هواء ياخد 4 بار يطلعهم من هنا 4 بار، ياخد 3 بار يطلعهم 3 بار. انما الاتش في ال بي لو فكرت ان انت تديله 3 بار او 4 بار، الدهان هيطلع بشكل غير سليم. هتلاقي الرايه طالعه عامله بالشكل ده، الرايه الشكل الطبيعي بتاعها بتكون عامله كده اهو، مظبوطه كده. الاتش في ال بي لو فكرت ان انت تديله اكتر من 2 بار او 2 و2 من 10 او 2.5 بار، هو هتلاقي مكتوب عليه ماكس 2 بار، 29 بي اس اي. لو فكرت تديله 3 بار زي الكونفنشنال او الاتش بي، هتلاقي الرايه بتاعته عامله كده، مش مظبوط، وهيطلع لك الدهان بشكل غير منتظم. ليه؟ لان هو ضغط منخفض مش معمول للضغط العالي. انما الكونفنشنال او الاتش بي لو اديته 4 بار، هو تلاقي مكتوب عليه ماكس 4 بار، لو اديته ال4 بار هيطلع لك الشكل منتظم، والحبايه ناعمه جدا هتكون طالعه بالشكل ده. ليه؟ هو مصمم لكده وبيوفر في الهواء لان ضغطه عالي. ايه ضغطه عالي بيوفر في الهواء؟ ان شاء الله هنعرف واحنا ماشيين مع بعض الكلام ده. طيب، الاتش في ال بي بيطلع الخرزايه قلنا عامله كده. ليه؟ الهواء بتاعه، الكمبريسور بتاعنا، هنفرض ان الكمبريسور ده بطننا زي ما شرحنا قبل كده اهو، ملينا الكمبريسور اهو. الاتش في ال بي بقى هنفرض ان بقنا ده، بنشرح بالبرد عشان العمليه تفهم، بقنا ده هو المسدس، تمام؟ الهواء بقى هيطلع عامل ازاي؟ ليه؟ الفتحات في الاتش في ال بي هنا واسعه، فبتسمح للهواء يخلص بسرعه ويطلع بضغط منخفض، يطلع على مسافه قريبه. انما الكونفنشنال او الاتش بي ده مسدس ضغط عالي. ايه مسدس ضغط عالي؟ بيوفر في الهواء ازاي؟ الاربعه بار بتوعه بياخد من هنا 4 بار بيطلعهم من هنا 4 بار. ايه 4 بار؟ لو جينا بصينا للعداد ده هنلاقي مكتوب 1 بار 2 بار 3 بار لغايه 10 بار. كل ما الضغط زاد كل ما كانت كميه الهواء مكتومه. ايه؟ المسدس اللي هو الكونفنشنال او الاتش بي ده
لما بيجي ياخد الاربعه بار بيطلعهم من هنا مكتومين. ازاي؟ يعني هنفرض الوش ده بتبقى فتحاته صغيره ودقيقه وقليله، فبالتالي الهواء وهو عايز يطلع هيكون طالع مضغوط مش عارف يطلع. بص لما هنيجي نملى الكمبريسور بقى في الاتش بي اللي هو الهاي بريشر الضغط العالي كده، احنا ملينا الكمبريسور اهو. فاكرين في الاتش في ال بي ايه اللي حصل؟ الهواء خلص بسرعه. ليه؟ لان الفتحات اللي هنا واسعه وطلع على مسافه قريبه، فبالتالي الدهان لما طلع، لما الدهان بينزل من هنا الهواء بيمشي كده اهو، الهواء بيمشي كده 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 يطلع من هنا. في الاتش في ال بي بيطلع الهواء من هنا قريب كده. انما الاتش بي ده الهواء بقى بص هيعمل ازاي؟ ملينا اهو الكمبريسور اهو، بص بقى هيطلع عامل ازاي؟ الفتحات دي صغيره، الكمبريسور لسه مليان، شايفين؟ وبالتالي الهواء وهو طالع بيروح مسافه ابعد. الضغط هنا بقى عالي. ليه دي عليت؟ يعني الضغط عالي. هنفرض ان لو هنا في عداد او هنا في عداد هتلاقيه ضغط لك هنا 4 بار. ما دي كل ما انت بتضغط عليها كل ما الامبير بيزيد، يعني العداد بيزيد. فادي معنى ان الضغط يعلى. ما هو الضغط لما بيعلى كل ما الهواء في الكمبريسور عمال ايه؟ بيتاخر، فبالتالي بيتوفر. يعني ده مسدس بيشتغل بيستهلك تقريبا 200 لتر في الدقيقه. الاتش في ال بي يستهلك لك حوالي 400 لتر او 350 لتر في الدقيقه. فانت لو معاك كمبريسور صغير تجيب المسدس ده هيشتغل معاك، لكن ده بيستهلك كميه دهان اكتر. يعني الاتش في ال بي يعني لو انت هتجيب لها مثلا بيستهلك قد ايه؟ تقريبا 70% من الدهان بينزلوا على جسم العربيه و30% بيطيروا في الهواء. انما الاتش بي او الكونفنشنال 40% بس هم اللي على جسم العربيه و60% بيطيروا في الهواء. ليه؟ لان نتيجه خروج الهواء من هنا بالضغط العالي ده مع الدهان لما بينزل، ما هو الدهان بينزل من هنا بيقابل الهواء المضغوط ده، الهواء يبدا يطلع الدهان عامل ازاي؟ الدهان يطلع بضغط هواء عالي، فيبدا ان هو يعمل ايه؟ يعمل تكسير في الحبايه. يعمل العمليه اللي بتتم هنا دي اسمها اوتوميزيشن، يعني تكسير. التكسير بيكون عالي. الاتش في ال بي بقى، الاتش في ال بي اللي هو مشروع عندكم متلوف اتقال مثبت، بيطلع الهواء بيطلع عامل ازاي؟ ليه؟ الفتحات اللي هنا واسعه، فبالتالي الهواء الضعيف ده الدهان لما هينزل عليه الدهان هيطلع عامل ازاي؟ هيطلع تخين، فبالتالي هتلاقي الورنيشه مبنطه ليها بنطه. انما الاتش بي هيطلع لك الدهان بهواء ضغطه عالي، فبالتالي هيخلي الخرزيه بتاعت الورنيش او بتاعت الدهان ناعمه جدا. يقول لك العربيه دي مرايه سايحه. هو ده المسدس الكونفنشنال او الاتش بي الهاي بريشر ده يطلع لك الورنيشه سايحه. الناس اللي بتحب تطلع الورنيشه سايحه يشتغلوا بالمسدس الكونفنشنال او الاتش بي، هيساعدهم في العمليه دي كويس. والاتش بي ال بي يعملها، ولكن هيعوز اللي انت تعلي له ضغط الهواء. وقلنا لو عليت له ضغط الهواء زياده عن ال2 بار او 2.5 بار هيبدا ان الرايه هتبقى مش مظبوطه، فهتضطر ان انت بقى تقرب ايدك. ولكن الاتش في ال بي زي ما قلنا بيعمل ايه؟ بيعمل عمليه توفير في الخامه. ليه؟ الدهان طالع باريحيه. انت نفسك بتقرب المسدس مكتوب عليه في الداتا شيت بتاعته بيقول لك ايه؟ الاتش في ال بي لما تيجي اشتغل بيه على بعد ايه؟ 10 سم 15 سم. ليه؟ لان هو ضغطه منخفض، فمحتاج ان انت تقرب المسدس، فبالتالي الدهان هيوصل على المشغوله بصوره افضل، هيتوفر دهان اكتر. الدهان اللي هيطير في الجو هيكون 30% بس العفره. انما الاتش بي ده هتحتاج ان انت تبعد ايدك شويه لان ضغطه عالي، ان قربت ايدك هتلاقيه بقى بيسيل او بيعمل او فهتحتاج ان انت تبعد ايدك شويه. او لو قربت ايدك وانت مهاري ماشي خير، ولكن نتيجه ان الدهان طالع بضغط هواء عالي الدهان نفسه ادي وش المسدس اهو، الدهان نفسه بيخبط هنا اهو
وكتير منه بيطير في الجو بيعمل عفرة. وده المسدس اللي يعني ما تمش تفضيله، لانه يعني حته البيئه بيقولوا ان هو يعني مش بيحافظ على البيئه قوي زي المسدس الاتش في. ان الاتش في البي اتعمل لما لقوا الكونفنشنال ده مسدس يعني ضد البيئه او مش بيحافظ على البيئه، بيعمل عفره كتيره في الجو وفي نفس الوقت بيستهلك كميه دهان كبيره، فعملوا الاتش في ال بي علشان خاطر يوفر في كميه الدهان وما يعملش العفره اللي الكونفنشنال ده بيعملها. فبعد كده لقوا بردك الاتش في ال بي بيعمل يعني خرزايه عاليه ومش مطلوبه، ومحتاجين الفينش بتاع ده. الفينش بتاع ده عالي بيطلع الحبايه ناعمه اكتر، فعملوا بقى اللي هو الترانستيك او الار بي اللي هو ال في ام بي اللي هو الضغط المتوسط. ده ان شاء الله نشرحه لوحده. ال في ام بي ده وسيط ما بين الاتش بي اللي هو الهاي بريشر، وبسيط ووسيط ما بين اللي هو الاتش في ال بي اللي هو الضغط المنخفض. يعني ده ضغط عالي والاتش في ال بي ضغط منخفض. ده بيستخدموه في بيحافظ على البيئه، ما بيعملش العفره اللي بيعملها ده. بيحافظ على الدهان، بيستهلك كميه دهان اكتر من ده. ده بيعمل عفره كتيره في الجو، فبالتالي بيسمح لتطاير الدهان بكميه اكبر. فعملوا بقى حاجه ما بين الاثنين اللي هو ال في ام بي اللي هو الهاي فوليوم ميديوم بريشر. ان شاء الله هنشرحه لوحده، ولكن ان شاء الله الحلقه دي علشان خاطر افضل مسدس على فكره. يا رب تكون الكلام مفهوم يا رجاله. هو يعني مسدس مميزاته ان هو الفينش بتاعه عالي جدا، اعلى فينش هو المسدس ده، والفينش بتاعه اعلى من حتى ال في ام بي. ال في ام بي ضغطه عالي، اللي هو بيشتغل بياخد 2 بار بيطلع من هنا 2 بار، وده نفس الكلام، ولكن ده مسموح له ان هو يشتغل على ضغط هواء ياخد 4 بار ويطلع 4 بار. يطلع بقى ايه انعم من اللي بياخد 2 بار ويطلع 2 بار او 1.7 بار. فده هيطلع لك يعني الورنيشه ناعمه جدا وسايحه جدا. اكتر مسدس فعلا فينش، واكتر مسدس بيوفر في الهواء. قلنا ازاي هو ضغط عالي بيوفر في الهواء؟ بيوفر في الهواء لان الهواء كمنه طالع مضغوط، فبالتالي الهواء جوه محبوس مش عارف يطلع. فبالتالي عامل زي ايه؟ شفتوا خرطوم الميه لما تيجي ترش بخرطوم الميه كده هون، هنفرض ان مثلا في خزان ميه متعلق كده او حاجه ونازل منه خرطوم ميه، وانت ايه ماسك خرطوم الميه عمال ترش. ايه اللي هيحصل؟ الميه هتنزل على مسافه قريبه والخزان هيفضى بسرعه. طب لو قرصنا على خرطوم الميه كده من قدام، ايه اللي هيحصل؟ الدهان هيروح، الميه هتروح مسافه ابعد، وفي نفس الوقت ايه هتبقى انت عصر الخرطوم، فبالتالي كميه الميه اللي بتطلع ايه يعني هتوفر فيها اكتر، هتطلع في وقت اكتر. فادي الفكره كلها ما بين الضغط العالي والضغط المنخفض. الضغط العالي ده بيوفر في الهواء نتيجه كتم الهواء ده، الهواء مش عايز يخلص ولكن مضغوط، ضغطه عالي نتيجه ان هو الفتحات اللي هنا دي صغيره. لكن الاتش في ال بي عامله كده، لا عامله كده، الهواء بيخلص بسرعه وعلى مسافه قريبه. فلما هيجي الدهان هينزل، اللي هو ينزل من اهو، هيقابل الهواء الضعيف ده هتنزل خشنه. انما الدهان لما نزل لقى العفره العاليه دي، الهواء ده خد الدهان ده راح مكسره مفرتكه في الجو، خلى الدهان ده يوصل على مسافه ابعد وناعم، نزل ناعم. وده هيكون مسدس يعني شركات بتنصح بيه، ان الدهانات اللي لزوجتها عاليه بيقدر ان هو يعني يكسرها. قلنا المميزات بتاعت المسدس، الفينش بتاعه عالي، يعني بيوفر في الهواء عن الاتش في ال بي وعن اي مسدس تاني، لان هو مضغوط زي ما قلنا، ضغط عالي بيوفر في الهواء. الحمد لله، يا رب تكون اتفهمت يا رجاله. العيوب بتاعته ان هو استهلاكه للماده بيستهلك تقريبا يعني 100%، بيوصل على المشغوله 40% و60% بيطيروا في الجو. ان شاء الله في فيديو صغير كده هيكون ظهر لكم على الشاشه، الناس اللي بتسال على عاوزين مرمات من الاول للاخر. ان شاء الله الفيديو اللي ظهر لكم على الشاشه ده فيديو من اول مرحله تنزيل المكسور لغايه الرش والفينش، ده موجود زي ما انتم شايفينه كده. ان شاء الله هتلاقوه بردك
في علامه اي او التعليق المثبت او الوصف، هنسيبه لكم للناس اللي بتحب تتفرج على فيديوهات من الاول للاخر. دي مرمى يعني معموله كده رجاله من اول مرحله تنزيل المحصول لغايه الفينش، ان شاء الله يا رب تعجبكم. عندك اي اضافه، اي تفصيله، اي سؤال، اي اضافه بنوضح، تسيبها في التعليقات تفيد اخواتك. كلنا يعني بنستفاد من بعضنا، احنا ما بنجيبش حاجه من غيرنا رجاله، احنا يعني الحمد لله بنتواصل مع اهل العلم في الموضوع دون، اللي مسؤولين عن الدهانات، عن المسدسات، بنتواصل معاكم، بناخد منكم المعلومات علشان خاطر نعرفها لغيركم. فانت لما تسيب رأيك في التعليقات يعني هتكون حاجة كويسة، غيرك يستفاد بمعلومتك وبرضك غيرك يسيب المعلومة انت تستفاد بيها. اعجاب حلو كده على الفيديو يا رجالة، وتعليق جميل بيساعد ان الفيديو ينتشر والناس يعني تشوفه. في ناس بتقول لنا ان ما بيجيلهاش اشعارات بالفيديوهات، ده بسبب انك مش مفعل الاشتراك. انت مشترك، ممكن تكون مشترك في القناه، ولو انت مش مشترك ومهتم بمجال دهان السيارات عامه، اشترك في القناه. يعني الحمد لله القناه بتتكلم على دهان السيارات وكل ما يخص مشاكل دهان السيارات، بنتكلم عن التلميع، افلام الحمايه، النانو سيراميك، الملمعات، كل ما يخص بفضل الله دهان السيارات. كل اللي هتعمله انت هتفعل الاشعارات، هتدوس على الجرس تدوس على الجرس، ان شاء الله اي فيديو هيجي لك. ما تنسوناش في الدعاء، ما تنسوش تدعوا لكل الناس اللي شغاله على القناه رجاله، تدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.